دوني المصاب ان شاء الله وقتين نشوفوك في الترا والله ان شاء الله نشوف قبيله سي ناصر معناها ان شاء الله جمعه اخرى روبو الجمعه اللي بعدها نعمل ريدوكاسيون معناها ان شاء الله جمعتين اخرين ثلاثه ماكسيموم نبدا حاضر وان شاء الله نعاون صحابي نرجع نعاون صحابي ان شاء الله بالنسبه للمباراه القادمه يعني ما احناش مش نشوفك حاضر والله يا كيكا والله ما نعرفش هنا وكان نبدا حاضر ان شاء الله ما نعرفش كيكا ما عندي حتى فكره معناها